القصيدة فكر والشاعر مفوه، كل ما جات القريحة شب ضوه، كل عود يكسره يوزن قصيدة يطعمه حلق اللظى ويزين جوه ويتفاخر في عمان العز حتى ينذهل لأن عظمتها توه عاصرت دلمون أكاد أشور بابل سومر الفينيق ساسان النبوة أقدم من الماضي وفيها حداثة تشعرك إنه بلد مولود توه عاد عيدك يا وطن في ظل قائد رايته للعدل والشعبه دنوه سيدي السلطان قابوس المفدى النطق حكمه وحكمه في هدوه يبتسم وتعم في الأرض السعادة وانزعل ما عاش متهني عدوه هيبته في الغرب هيبته في الغرب من حنكة قراره وطيبته للشعب فيها من الأبوة الولاء نعيده بكل المحافل وبعشي العمر إلى ساعة غدوة منجزات عم ترجاء الغبيرة ساهمت في نهضة الفرد وسموه دامنا بالعلم نتسلح طبيعي صورة الشعب العماني ما تشوه السماحة والرزانة والأمانة والتسامح والمحبة والأخوة المبادئ ما تجيب يوم وليلة ولو وجدت في شعب يتزايد غلوه ظلت العالم ونحنا اهتدينا ولا نفع من ظل يا ليته لوه الله يطول بعمر اللي جمعنا تحت رايته وبحب عمان نوه ويا عسى أيام مولانا سعيدة وشعبه المغوار في عزه وقوه